J'espère que راكم ملاح. Bon, je sais que c'est pas la joie. La plupart تاع الناس je sais que rien ne va. Je sais que رانا كامل عايشين حال ترعب. انا وحده bon je sais que c'est rien mais عييت loin de mes parents ما شفتهمش في العيد tout simplement هما راهم في الجدل et vu que عندنا une maison isolée donc قعدوا فيها ما حبوش يجوا par peur parce que انا mon père par exemple مرض كوفيد. Si je vous raconte ça c'est parce que vous faites encore plus attention باش تخافوا parce que ماشي كامل حاجه سهله. انا mon grand-père ma grand-mère papa عمي هادوما كامل ils ont fait bon à part ma grand-mère ils ont fait l'hôpital وكانوا رايحين يروحوا فيها لو كان ما كاش كاين الاكسجين. عمي ne saturait pas mon père كان سكر يدبدب له الدنيا il arrivait plus à respirer donc des fois نقعد هكا ونقول ايه لو كان صرا لهم هكاك دركا كيفاش راح تكون. باغ اكزومبل مون بير جو سي لو كان راح فيها مون غران بير اوسي ربي يعيشهم وربي يحفظ لكم كامل فو بابا و جو سي كو vos papas, vos mamans, je sais que كاين بالك اللي راهم يشوفوا فيا دوكا et leurs parents ولا ils sont en train de souffrir ولا يشوفوا فيهم يروحوا ما بين يديهم mais je sais que c'est affreux je sais que c'est affreux. Bref انا اذا جيت دركا c'est pour الحاجه الاولى قبل نحكوا لا sensibilisation j'ai envie que نهدر على LED. حبيت ندير نداء les créateurs de contenu les artistes les chanteurs المهم جميع les pages aussi les pages surtout جميع انسان عنده un compte طالع ندو quelques jours on les bloque ما نديرو فيهم aucune autre activité que partager des dons partager des cagnottes essayer de partager اذا فلانه وحاب يمد او قال بلي فلانه وعنده طون شكون راهو محتاج البلاصه الفلانيه راهي محتاجه هذه شكون يقدر يعاون on fait un réseau pour s'entraider باش نقدروا نتعاونوا et on aide ces personnes là qui sont en difficulté اللي ما عندهمش اللي parce que franchement راهي صرايه خلوطه. moi j'ai تسمع عندي هكا des échos des hôpitaux مش راهو صاري et tout c'est pas pour vous faire peur mais c'est vrai que الحاله ما راهيش تعجب donc bref انا واش بقى لي في يدي انه j'essaye d'aider ب n'importe quelle façon même si ça nécessite de l'argent هذيك الحاجه بيني وبين روحي. D'accord. Donc j'espère que كامل نكونوا هكذا que maintenant كامل on se mobilise pour s'entraider. Il n'est jamais trop tard pour bien faire ou pour mieux faire. دونك الحاجه اللي راح نبداو بها سي نوميديا و بون راح نشوفوا لي ستوري تاع نوميديا اذا راكم حابين تفهموا انكور بلوس. بريف يا اون كانيوت لي اطباء في الخارج دونك ايزون كريي اون كانيوت الناس تتبرع في هذيك لا كانيوت بدراهم دوك دراهم مش راح يديروا بهم ايزون كوموندي دو ماتيريال وما حني يخلصوا الماتيريال هذاك يهبطوه للجزائر باش يسربيوه على لي زوبيتو اي تو الناس اللي فريمون محتاجه. D'accord. Donc, je crois comme l'arcane 44 000 ou la 45 000 euros, alors que l'objectif est 50 000 euros. Yani, c'est merveilleux. Moi, quand j'ai vu ça, et je me suis dit, Masha'Allah, il y a des gens, t'as khir, mazalhom kainin, et وربي ان شاء الله ماهوش رايح يخلينا. ايكوتي احنا الشعب الجزائري معروف on a beau avoir des conflits on a beau نتاكلوا في ما بيناتنا اي تو مي وقت صح on est tous comme ça. je sais بلي لو كان نديروا اليد في اليد وانا رايحين نديروا في اليد في اليد on va s'entraider وانا حين نخرجوا روحتنا من هذه الازمه. دونك فو جوست الحاجه الاولى اكروار نامنوا بها. الحاجه الدوزيام سي كو on applique يعني on applique on essaie de passer le message نسيو au maximum نبتعدوا على فلان ما دارش فلان دار لا دوكا اون كونسونطر كامل الانرجي ديالنا و لا فورس ديالنا باش نعاونوا بها باللي قدرنا. اللي ما يقدرش يحط دورو يا لو كنشوفوا ديالو كان 5000 10000 50000 ماشي شرط دي صوم كبار يعني باللي قدر هذاك الانسان يعاون. واحد ما يقول بلي لا انا نسنا نبارطاجي ونعاون لا اللي عنده يسيمد يا لو كان بارطاج. نداء تاني دونك كوزي جيجي كي اون ريزيدونت في لان دي زوبيتو هنا في الجزائر. جو بريفير في الجي جو بريفير ميو ما نهضرش ما نقولش الاسم انا نحب جو غارد لانونيما ابري هي قالت لي تقدري تقولي مي انا هكا ما حبيتش. بريف دونك
دار الخير يديروا هكاك لوجه الله ياك اوني بيان داكور دونك بريف تالمون لحقت بهم خلاص سي لوبيتال اللي راح ليها قالها فيك انت عندك اون باج انستغرام بارطاجي لنا اون كانيوت دونك ايساي دو فيغ ان ابل او دون باش هكا تقدر تعاون ونقدروا نوفروا الماتيريال لوبيتال وما نقعدوش نخسروا هكا في الناس دونك هي واش دارت حطت لو غيب هنا تاع الجزائر وحطت لو غيب تاع فرنسا باش هكا الناس تقدر تعاون حطت كامل لي زانفورماسيون تكون نحطهم لكم لهنا الناس اللي تقدر راني حطيت لكم كامل لي زانفورماسيون دراهم لما رايحين يلحقوها هي راهي رايحه تشري الا دي كونتاكت بور دي كونسونطراتور دوكسيجين دونك اذا عندكم دو بون كونتاكت دو كونسونطراتور دوكسيجين ا دو بون بري باسكو كي قالت لي بلي اللي كان يدير 20 مليون راهو يدير 40 مليون مخي حبس فرينا je dis rien et je dis je dis ça et je dis rien et en plus قالت لي il faut avoir vraiment معرفه وتكوني فلان وفلان باش يبيعوا لك اون كونتيتي يبيعوا بالوحبه بالزوج بثلاثه با بلوس يعني تموتي ما تديش 5 ولا 6 ولا ميم سي تو ا دو لارجون دونك راهم يخبوهم اي ما فهمت علاش بغيت ما ندخلش بزاف دون قلت لكم لو بي ديالنا سي ديدي سي دو فير باسي الميساج اي دو تروفي دي سوليوشن ماشي نقعدوا نلككو بريف دونك فوالا هاي ليك يسحقوا لي هي حد نقول لكم بنات واش يحتاجوا دونك لي كونسونطراتور دوكسيجين خلاص مفروغ منهم دونك باينه بلي هذوك رايحين يحتاجوهم حتى وين بالك حتى وين يخلص كوفيد ان شاء الله يا ربي خلاص دونك واش يحتاجوا ثاني يحتاجوا دي باربوتور يحتاجوا دي ماسك ريزيرف اي دي ماسك في ان اي دونك فوالا هامليك انا حنحط لكم تصاورهم جميع شخص يقدر اللي يلقى باربوتور اللي يلقى دي ماسك ريزيرف المهم واش تقدروا تبرعوا بهم اذا قدرتوا دراهم وهادوما ما نقولوش لا اذا قدرتوا غير هاد ماما نعرفها دونك ماشي انسانه رايحه تسرق ولا حدير اون طوليكا حتحط كامل لي فاكتور دونك باش تكونوا على بالكم الفا ميتر كامل لي فاكتور دونك ما تكسروش راسكم ديروا كونفيونس ديروا اوكي اذا قدرتوا غير اللي يقدر يعاون اللي باش قدرتوا عاونوا هذا ما كان اون طوليكا حنحط لكم لو كونت ديالها دونك دخلوا لتماك اذا تقدروا تتبرعوا دونك هي حديهم ديريكتومون لوبيتال سي اون بيرسون تري اونيت ايوا السلام عليكم وهذا اللايف خفيف ظريف برك باسكو انا دونك راني امبيلونسي وعندي شركه تاع لي زومبيلونس بالاخر